مرحبا بكم اخواتي في قناتكم طبخ وحلويات الهام يزان. ما تبخلوش عليا بالاشتراك ديالكم وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد ان شاء الله. السلام عليكم البنات، كي درتو؟ لاباس عليكم؟ اش كتعاودوا؟ اليوم ان شاء الله جيتكم بفيديو زوين وخفيف ظريف ديال الصيف. غادي نصايب لكم ان شاء الله لاطارت بلا كريم باتيسير بالنكهه ديال الحامض والمشماش المعلب اللي كنت حضرت معكم سابقا في القناه. اذا دابا غادي نبدا بلا بات صابري لحقاش خصها تسرح شويه في الثلاجه. عندي هنايا 250 غرام ديال الدقيق الفرس مع قبيصه ديال الملحه، وعندي بيضه، وعندي معلقه كبيره سكر سنيده، وعندي 120 غرام ديال الزبده ديال التوريق مقطعه مكعبات تكون بارده، ومعلقه كبيره زيت المائده، والماء بارد نقدر نستعملو او نقدر ما نستعملوش على حسب النوعيه ديال الدقيق. اذا على بركه الله هنا عندي الدقيق والملحه، غادي نضيف عليها السكر، نخلط هاد المكونات الجافه مع بعض، ونضيف عليها هاد 120 غرام ديال الزبده، ونخدمها غير بالرؤوس ديال الاصابع، نرملها كامله غير بالرؤوس الاصابع حتى تولي ليا بحال الرمله، ونرجع معكم ان شاء الله. من بعد ما رملت هاد المواد الجافه مزيان بهاد الزبده هذه، غادي نضيف دابا معلقه كبيره زيت المائده، نزيد نرملها شويه بهاد الزيت هذه بحال هكذا. ما ابدا ما نعجنهاش، تنخدمها غير هكذا بالريوز ديال الصبعان ديالي. دابا غادي ندير واحد الحفيره في الوسط ونضيف هاد البيضه صافي، ونحاول نجمعها بهاد البيضه هذه حتى الا ما تجمعات لياش عاد ديك الساعه نضيف شويه د الماء، يعني غير قطيره بقطيره، وما نجمعهاش، غير نبقى ندير لها بحال هكذا، غير بحال هكذا، غير بصبعاني ندير لها بحال هكذا فقط. اذا انا غادي نجمعها ونرجع معكم. رجعت معكم اخواتي. هانتوما العجينه ديالي انا جمعتها، انا راه ضفت لها 3 المعالق كبار ديال الماء، يعني بقاو تضيفوا غير بشويه، غير معلقه بمعلقه حتى تشوفوها صافي تجمعات، وما تعجنوهاش، غير بقاو تجمعوها بيديكم. دابا غادي نغلفها بهذا الفينو اليمونطير، وغادي ندخلها للثلاجه ترتاح ليا لمده ديال 30 دقيقه، ونرجع معكم باش نطلقها ونوريكم كيفاش غادي نطيبها. ندير لها واحد الثقل فوق منها باش ما يهبطوا ليش الجناب في الفران، تتبقى طالعه وزوينه ومقاده، ما تيوقع لها حتى شي حاجه. اذا دابا غادي نديرها في الثلاجه لمده ديال 30 دقيقه، ونرجع نكمل معكم الوصفه ان شاء الله. هانتوما البنات، من بعد ما طلقت العجينه تكون رقيقه شويه وقديتها هكذايا في المول ديال لاطارت، بقيت نبركلها هكذا على الجنيبات باش يتثبتوا مزيان. دابا غادي نجيب واحد الفرشات ونبقى ندير هكذايا ثقوب فيها كامله، غنتقبلها حتى من هنايا من الجناب باش ما تنفخش بزاف في الفران. صافي هانتوما انا درت فيها الثقوب كامله. غادي نجيب دابا ورق الخبز، غادي نوضعو بحال هكذا، صافي. هنا قديت دابا ورق الخبز، هنايا عندي هاد القرعه هذه فيها هاد الحبوب، يعني استعملوا نتوما اللي بغيتو. بحال دابا هاد عندي هنايا الفول، عندي الحماص، لا ماشي الفول هذا، سميتو فول قناوه، فول قناوه. الحمص يعني شي حبوب اللي تكونوا ما غاديش تستعملوها من بعد، بحال هكذايا. وغادي نديرها هي كتوقل بحال هكذايا، ها هما وزعتهم، ونبقى نديرهم بحال هكا ونضغط على العجينه باش واخا تدخل ليا الفران الجناب ما تيهبطوش، وكتبقى شاده يعني الشكل ديالها ما كتخسر شيء في الشكل. هادو حبوب انا مخليهم في هاد القرعه هذه غير باش نبغي نصايب هكذايا لي طارط ولا الكيش ولا شي حاجه نتقل بهم، يعني ما غاديش نستعملهم ولا شي حاجه بحال هاد الشكل هذا. دابا غادي ندخلها للفران يكون سخون من قبل، ونخليها طيب ليا حتى تنشوف الجناب تحمروا ليا. عاد غادي نحيد هاد الحبوب هذه ونحيد هاد الورق د الخبز ونخليها باش تحمر لي وتاخذ لي اللون الذهبي، ونطلقوا ان شاء الله باش نصايبوا لا كريم باتيسير.
هانتوما البنات من بعد ما طابت ليا لاطاط شفتها صافي تحمرت ليا هنا من الجناب، حيدت هذوك الحبوب اللي كنت درت وهذاك الورق ديال الخبز ورجعتها حتى تحمرت ليا شويه صافي وخرجتها. غادي نخليها دابا تبرد ليا بيد ما نوجد لا كريم باتيسير. المكونات ديال لا كريم باتيسير عندي هنايا نصف لتر ديال الحليب، عندي 2 معالق كبار ديال السكر او 3 على حسب الذوق، 2 معالق كبار ديال بودره الكريم باتيسير، عندي معلقه كبيره ديال القشور د الحامض ومعلقه صغيره ديال النكهه ديال الحامض. اذا على بركه الله غادي نوضع هنايا لا كريم باتيسير في الحليب. اذا انا هنايا درت 2 معالق كبار ديال بودره الكريم باتيسير في هذاك نص لتر د الحليب. بسم الله. غادي نضيف دابا 2 معالق كبار، 2 معالق كبار وشويه هكذا جهد معلقه صغيره ديال السكر. غادي نخلط هاد المكونات وغادي نوضعهم فوق النار. بالنسبه لهاد القشور د الحامض مع النكهه كما قلت لكم، القشور د الحامض مع النكهه اللي بغى يديرهم، اللي ما بغاش يكتفي غير بالفاني صافي. دابا انا غادي نوضع هذه فوق النار حتى نشوفها بدات كتعقد ليا، عاد غادي نضيف القشور ديال الحامض والنكهه في الاخير ان شاء الله. هانتوما ها هي لا كريم باتيسير صافي هي قربت توجد. خصكم ضروري تبقاو مقابلينها، ما تخليوهاش وتمشيو باش ما تحرقش من التحت. دابا راني ضفت لها انا دوك القشور ديال الحامض، ضروري هكذايا التحريك المستمر صافي. هذا هو القوام ديالها، ها هي صافي. دابا غادي نطفي عليها وغادي نضيف لها معلقه صغيره ديال النكهه ديال الحامض. ها نتوما انا ضفت ليها معلقه صغيره مملوءه ديال النكهه ديال الحامض. غادي نخلطها دابا باش تنسجم ليا معاها. شوف حتى اللون تيتبدل، تيولي اللون مغلوق شويه والريحه غزاله الصراحه غزاله صافي. دابا غادي مباشره عفوا نسيت ما قلت لكم في الاول، غادي نضيف لها معلقه صغيره ديال الزبده. ها هي انا ضفت دابا معلقه ديال الزبده صغيره وغادي نخلط مع حد لا كريم باقه سخونه باش دغيا كتذوب ليا. هاد الزبده هادي باش تعطينا داك اللمعان في الكريمه، تتبقى تتلمع صافي. غادي نخلطها هكذا وهي باقه سخونه دغيا غادي تذوب. ومباشره دابا غادي نخويها في لاطارط اللي طابت ليا صافي. هي انسجمات. دابا انا غادي نخويها في لاطارط ونرجع معكم. ما وزعت الكريم باتيسير في القالب ديال لاطارط، ها هي كامله خليتها دفات واحد شي شويه. دابا غادي نبدا نزينها بالانصاف ديال المشماش المعلب اللي كنت حضرت معكم سابقا. غادي نبدا دابا نزين به. بسم الله. ونضغط شويه لداخل باش يثبت. انا غادي نزينها على هذه الطريقه هذه حتى نكمل ونرجع معكم. من بعد ما كملت التزيين ديال القطع ديال المشماش، الانصاف ديال المشماش كملتهم كاملين، دهنتهم بشويه ديال الناباج. دابا غادي نخليها حتى تبرد ليا مزيان، ندخلها للثلاجه ونخليها تبرد مزيان باش تماسك ليا الكريمه حيت باقا سخونه، ونقدموها لكم ان شاء الله هي والعصير في الاخير. خواتي غادي نصايب لكم واحد العصير زويون غادي نرافق به هاد الطورطه ديال المشماش. عندي هنايا في المكونات، عندي هنايا الفريز مجمد وعندي معاه واحد الحبات ديال المشماش، وهنا البرقوق داك الاحمر الصغيور مقطعاه، وعندي ياغورت طبيعي بالسكر وسكر فاني وحده والسكر على حسب الذوق. دابا البنات غادي نوجد لكم واحد العصير تيجي زويون ولذيذ في المذاق، غادي نرافق به هاد لاطارط ديال المشماش. عندي هنايا قطع ديال الفريز مع واحد الحبات ديال المشماش، وعندي هنايا البرقوق الاحمر مقطعاه، السكر على حسب الذوق. غادي نستعمل الماء يكون بارد، وهنايا عندي ياغورت طبيعي بالسكر وسكر بنكهه الفاني. هادو هما المكونات. اذا على بركه الله هنايا في الكاس ديال الخلاط غادي نوضع هذا البرقوق وهذا الفريز مع الحبات ديال المشماش
ممكن تضيفوا اي فاكهه اخرى ولا تكتفيو غير بالفريز والبرقوق نتوما واللي بغيتو. سكر فاني، نضيف السكر على حسب الذوق. انا درت 3 المعالق متوسطه. دابا غادي نضيف هذا الياغورت هذا. هانتوما انا ضفت الياغورت. دابا غادي نضيف الماء كما قلت لكم يكون بارد. بسم الله، نص لتر ديال الماء صافي. ونبدا نطحن هاد المكونات هادو حتى ينسجم ليا العصير مزيان. صافي ها العصير ديالي ها هو وجد. غادي نخويه في هذا الاناء هذا. بسم الله، كيجي زوين ولذيذ. صافي دابا غادي نخليه في الثلاجه حتى الاخير فاش نبغي نقدمه لكم ان شاء الله. شوفوا كيف كيجي. بعد ما بردات ليا لاطاغ ديالي مزيان في الثلاجه، خليتها حتى بردات باش تمسك ليا الكريمه. انا دوك الفراغات زينتهم بالكوك كاراميليزي، ممكن تستغناو عليه وتخليوها هكاك او ديروا اللوز ايفيلي محمر نتوما واللي عندكم متواجد في الدار. والعصير ديالي هو هذا، تيجي زوين ولذيذ في المذاق. البرقوق مع الفريز تيجي مذاق رائع. كنتمنى تجربوا هذه الوصفات ديال اليوم ونالوا اعجابكم، وما تبخلوش عليا بتعاليقكم وتشجيعاتكم. وشكرا على المتابعه، الى فيديو قادم.